عسلامة عسلامة الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا كل لاباس. اليوم عملت خبزة جاتو لولدي، عمل عامين، وباش نهزها للروضة متاعو للكيتا. تبعوا معايا المقادير. حطيت 150 غرام سكر، 150 غرام فرينة، واحدة سكر vanille، واحدة خميرة جاتو، 5 كعبات عظم. ال recette هذه البنات ساهلة برشا برشا برشا، تبعوا المقادير وراهي ناجحة 100%. كيما تعودتوا الكيك الاخر نجح وبرشا جربتوه الجاتو الاخر، جربوا هذا وما تندموش. انا حطيت العظم الكل مع بعضه وحطيت معاه السكر والسكر vanille ونركضوهم لين يبيض الخليط، من غير ما تفصلوا الابيض وحده والاصفر وحده. وقت اللي يبيض الخليط، كيما تشوفوا نغربلوا الفرينة مع الخميرة ونزيدوهم بشوية بشوية. الجاتو هذايا هو gâteau roulé، معناتها يجي خفيف وهشوش وبنين بالحق، بنا بنا. كما تشوفوا غربلت الفرينة ومن بعد ندخلوها بشوية بشوية في الخليط، ما تخليوهاش مكعبرة البنات، حاولوا وسعوا بالكم. كما هكاكا بشوية بشوية بال fouet لين يتنحاو الكعابر الكل. من بعديك نحطوها في الطبق متاع ال four الكبير اللي هو اللي يجي في الكوشة، الطبق الواسع بالكل هذاك، خاطر تجي هي بطبيعتها gâteau roulé كما تعرفوا يجي طبقه جويده. جينواز هذيا تنجموا تعملوا بها حتى طبقات فوق بعضهم، معناتها تنجح تجي ناجحة. و gâteau roulé زادا كيف كيف بشهادة الجميع ما شاء الله، جاي بنا بنا بنا. كما تشوفوا وسعت بالي بشوية بشوية لين طرحته على الطبق متاع ال four الكل الكل كيما تشوفوا كيما هكاكا. دخلته لل four 180 درجة في الفرن، حتىكش لين يحمر من فوق، ينجم راهو أقل من 20 دقيقة كيما ينجم 20 30 دقيقة، معناتها نتوما دوب ما يحمر تطلعوه. توا جيت لهنا الحق متاع ربي شريت أنا معناتها ال crème chantilly، شريتها حاضرة ما عملتش وحدي. شريتها goût fraise وقصيت طرف fraise معناتها باش نزين بيه. خرجت الجاتو متاعي كيما تشوفوا voilà. دوب ما تخرجوه direct direct تحطوه في المنديله، معناتها منديله منديه بالماء كيما تشوفوا، منديه مش مبلوله منفخه، منديه معناتها تهزوا بيديكم شوية الماء وتحطوا فوق المنديله، مش تحطوها تحت السباله الكل، راهو الجاتو يولي لكم عجينه. دوب شوية تنديوها باش هكاك الجاتو ياخذ الفورمة معاكم. تحطوا طبقة الجينواز فوق المنديلة وتدوروا بشوية بشوية، ما تخافوش منها، ما تتكسرش معاكم البنات، سهلة على الاخر. كما تشوفوا تستويوها بشوية بشوية وتدوروا وتوسعوا بالكم، راهي سهلة ما تخافوش منها، راهي ما تتكسرش، ما يصير لها حتى شيء، خاطر هي جينواز خفيفة كما تشوفوا. كي تكملوا تدوروها كيما هكاكا تكبسوها من الجناب منه ومنه وتخليوها تبرد، يلزمها تبرد معناتها كان سخونة ما تنجموش تخدموا بها. توا بعد ما بردت لي جبتها خرجتها كيما هكايا، تحلوها بشوية بشوية. déjà لقيتوها معناتها كي تبرد هي déjà خذات الفورمة متاع ال gâteau roulé voilà، خذات الفورمة هي، نحيتها وتوا حطيت لها من داخل معجون fraise كيما تشوفوا، حطيت معجون fraise ومن بعد نحطوا طبقة crème chantilly اللي عملناها نحطوها فوق معجون ال fraise voilà. كيما تشوفوا المعجون ال fraise يعطي بنة ويعطي خفة للجاتو، والصغار والكبار يحبوه زاده. ال crème chantilly والمعجون ال fraise بالحق، اللي لاهين بولدي في الروضة بالحق عجبهم على الاخر. قالوا لي بالحق بنين من أبن ما كلينا من ال gâteau ال roulé هذا. حطيت ال fraise توا، تنجموا تحطوا فاكهة، تنجموا تحطوا fraise، غله اخرى كان تحبوا، banane زاده تنجموا تحطوا، كل واحد شنو يحب يحط، كل واحد عندكم حرية الاختيار كما تحبوا. وتبداو تروليو كما تشوفوا بشوية بشوية باش هكاك ال crème chantilly وال fraise ما يخرج لكمش من الجاتو. حطيته في صحن هذاك طويل، قصيت الجناب باش يجي مزيان، قصيت بالجناب كما تشوفوا كما هكاكا، خاطر déjà هي راهي بالحق كبيرة ماهيش صغيرة معناتها، حتى كان قصيتها معناتها مازلت. كبيرة بالكدا. voilà، هذيك الطرف اللي نحيته باش نذوقكم منه في الاخر، باش نوريكم معناتها كيفاش باش يجي. زينت من الفوق بال crème chantilly اللي قعد لي. بالحق واحدة crème chantilly كفيت لي، معناتها عملت لي من داخل وزينت لي من برا زاده كيف كيف. زينت بال crème chantilly ورشيت عليه شوية شوكولا من الفوق، شوكولاتة مهروشه محاضره. تنجموا تقصوا شوية شوكولاته، تنجموا تحطوا شوية fraîche. كما تشوفوا زينتها توا بالشوكولا اللي قلت لكم يتباع حاضر ولا تنجموا تعملوا وحدكم تهروشوه. حطيت شوية كما تشوفوا كعبه fraise من فوق زينت بها، حطيت ال happy birthday، حطيت الشمعة متاع العامين. هزيتها لهم بنا بنا بنا. الطروف اللي قلت لكم بكري خليتهم اهم باش نوريكم كيفاش جات من داخل. بالحق ما شاء الله، والله بنا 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 بنا. نودكم وما نشهيكم. اعملوا لي abonner، partagيو الفيديو مع صحباتكم، واذا كان عجبتكم تنجموا تكتبوا لي commentaire، نفرح برشا. déjà القناة عاملتها انا هوايه، مش عاملتها باش نخدم بها ولا حتى شيء. بسلامه، وان شاء الله في فيديو اخر. bye bye.